عبد المجيد تبون ولا رمضان العمامره كيقول لك حنا مقلقين على المغرب وقطعنا الارض والجو والبحر وبغينا نقطعوا كل شيء مع المغرب لانه ظلمنا وتعدى علينا وخليك هذا خارجين من الاستعمار. هذا كلام خاوي. نضيف لك حاجه، هجم علينا عسكريا وخذ لنا ارضنا والمغرب كان ضدنا. حتى لما المغرب كان ضدهم قبل ايام لما رمضان العمامره وزير الخارجيه الجزائر، بغيت نسالكم على هذه النقطه حول عدم لقائه ببلينكين، ولكن قبلها في حواره مع CNN لما سالته الصحفيه عن سبب مواقفه العدائيه من المغرب وعلى امريكا وعلى اسرائيل، قال احنا ما عندناش مشكل نهائيا مع امريكا وحتى لا مع اسرائيل، وحنا مع حل الدولتين في اسرائيل، احنا مشكلنا مع المغرب ومشكلنا تاريخي مع المغرب بسبب هذا الامر. يقول انه المغرب تعدى عليهم فاش كانوا هما في الثوره ديالهم وفاش كانوا هما في مرحله تصفيه الاستعمار داخل البلاد مع فرنسا. السي كريم وصح اضيف شيء اللي قال السي دريس، هو يتكلم على الذهب اللي المغرب كان يعطي الجزائر. تعرف منين كان تيجي الذهب هذاك؟ من حلي النساء المغربيات، كانوا تيجمعوهم ماشي من ميزانيه الدوله. لا الشعب المغرب، هذا الشعب يتضامن ايضا. كل نساء المغرب وضعوا حليهم لمساعدة الثورة الجزائرية. أنا أتذكر في تارودان كانوا يجمعوا، كانوا الناس يجيبوا كل الذهب ديالهم ويحطوه لهم في كل مدن المغرب، في كل مدن المغرب. واش من فترة زمنية هذه في سنة من 55 56 57 58 كانت عايشة الجزائر كلها بفضل هذه الاشياء اللي عندنا بالارقام. نهار تبغيو هذا يعني الشيء وقدام المواطن يحطوا بالارقام، موثقه بالارقام. هي وحدك. والسي عبد الوهاب بن منصور اللي هو اصله جزائري على فكره، اللي كان مؤرخ المملكه، انا مره حكى لي اشياء ثانيه اخرى حتجي فرصه نحكيوها التاريخ، فقط لكي اقول لك بان هذه العصابه المنظمه اللي تحكم في قصر المراديه، يعني هذه الجماعه تجهل تاريخ البلاد ولا تعرف من أين وصل استقلالهم ومن دفعهم إلى الاستقلال. على فكرة هذا آخر واحد مات فيهم عبد القادر بن صالح، أصله مغربي هذاك كليا. يعني بوتفليقة نفس الشيء، يعني بن بلة نفس الشيء. بوتفليقة يعني كيمشي يدخل الدرك المغربي ورفضوه لأنه قصير القامة، قصير القامة وقصير التفكير بجوج. يعني يكون كان طويل شويه كان يكون جندرمي كان تيدير البروسيات لعباد الله في طريق بن رشيد، يعني بدل، ولكن هما داوها لبن رشيد الحقيقي اللي هو قصر المراديه. يعني الاشياء هذه، يعني الانسان تحكي على بلينكن علاقته بلينكن، علاش بلينكن في رايكم ما بغاش يتلاقى مع رمضان العمامره؟ بالنسبه لي انا هذا نديروا شي تركيب ولا شنو العقده، لان كلشي كيتساءل شنو المشكل الجزائر مع المغرب. شتي التفاصيل لا تهمنا، حتى التفاصيل نقنعوهم. اي سؤال بغاو نجاوبوا عليه وبالتاريخ وبمصادر وبوثائق جزائريه ماشي مغربيه، ما نهضروش على المغرب، جزائريه. العقيده العسكريه الجزائريه على من تبنات، وهذا المهم، تبنات على قوه الجزائر تكمن في ضعف المغرب. ما تهمهمش هما الاقتصاد وشنو هذا. الا كان ضعيف المغرب هما راهم قويين، اذا خص يضعفوا المغرب باش يكونوا قويين. واحد، وضد الذكاء المغربي. تاريخيا عرفوا المغرب ذكي وهما تيوقفوا باش يحجروا ويحبسوا هذا الذكاء المغربي وتعطيوه فرصه باش يتميز. بالنسبه للمشكل ديال التفوق المغربي على الجزائر فين جا؟ في ضمن العقده، وانه الجزائر استعمرات قرن والمغرب 50 سنه وسبقها الاستقلال. الذكاء المغربي استطاع انه يفاوض على الاستقلال وبالطرق السياسيه في الوقت اللي الحماقه الجزائريه كانت رافضه التفاوض سياسيا وبغات تستمر على المستوى العسكري وهي ما قادراش. والمغرب سبقوا هما تفاجئوا بخطه المغرب في الحوار ديالو وفي الاستقلال، كانوا كيقولوا اي حاجه غادي يعلموها ويكونوا على علم بها وبتنسيق معاهم باش يفرضوا راسهم. المغرب خدا زمام اموره وناقش وتفاوض على استقلاله، حقق الاستقلال ديالو وبدا تيتفاوض على الاستقلال ديالهم، ونجح مع قسم منهم ديال الداخل والقسم السياسي على اساس اودي يفتحوا حوار وتدخل كواسط لفتح الحوار مع فرنسا للجزائر. وهذا ما اغضب بعض الاطراف الجزائريه. لماذا؟ انه غادي يتدخل المغرب باش يفتح لنا احنا الحوار ويفتحوا مع طرف منا اللي باغي الحوار والطرف الاخر ما عندوش علم. هنا كاين المشكل، ومشكل ديال الطائره اللي كيهضروا به هو هذا المشكل.
حتى هو الا جبدناه غادي نحللوه. احنا مزيان كنسجل هادشي اللي قلتي انت. بالنسبه لي واش موقع المغرب هادشي اللي داروا نتاع اغلاق الحدود، يعني المغرب كانوا كيفهموا راه عنده موقع جغرافي جيد وعنده بدائل اللي مفتوح في حدوده على افريقيا وعلى اوروبا، وعنده جوج البحوره وعنده كيلومترات ديال البحر. ما كايناش شي دوله تعتبر عندها هذا الموقع الايجابي. اذا قرار صغير بحال هذا بحال درتي نقطه في بحر، ما يمكنش تسد. اذا المغرب عنده البدائل لهذا الشيء نتاع يسدوا. مزيان تسجل اليوم من هذا الموقع كنسجلوا الاعتراف اللي تقال الاعلام الامريكي بان احنا ما عندناش مشكل مع امريكا وما عندناش مشكل مع اسرائيل. غير البارح كانوا كيقولوا بانهم يدافعون عن القضيه الفلسطينيه وبانهم هما ضد اسرائيل وبان اسرائيل ضد افريقيا وكيمانعوا باش تدخل الاتحاد الافريقي حتى كملاحظ الى اخره، وداروا بلاغات ولا يتحال رمضان العمامه وداروا السؤال جوج ولا ثلاثه المرات، وداروا تنسيقات مع دول افريقيه وداروا تنسيقات دوليه مع دول افريقيا في هذا الاتجاه، وداروا محاضر وداروا طلبات المفوضيه الافريقيه في هذا الاتجاه باش ترفض اسرائيل، واليوم ما عندناش مشكل مع اسرائيل. هذا راه الغباء. دكتور في خبر نعم تفضل حينشر عما قريب، هو اتصالات سرية بين العمامرة والوفد الإسرائيلي والموساد في نيويورك نفسها. يعني هذوك راه ما تيحشموا، كل شيء اللي ضر المغرب غادي يسووه. يعني علاقتهم بإسرائيل سبق لي أن أشرت لها من في أعلى مستوى، علاقة قائمة قبل ما المغرب يبدأ العلاقات ديالو. يعني مؤسسات كبيرة اقتصادية ومالية إسرائيلية هي اللي تسير أموال سوناتراك. الدعم الموجود في واشنطن دي سي، البوليزاريو غير البوليزاريو، من يدفع له المؤسسات يهودية مع الأسف، لأن اليهود من يدفع لهم أكثر يمشوا معها أكثر. احنا نعرفوا بأن عندنا قاعدة يهودية مهمة، هو يهود المغرب اللي خلق نوع من توازن في إسرائيل. حكومة إسرائيل 3/4 وزراء من إسرائيل، يعني من لا يمكن عفوا من المغرب. يعني الأشياء هذه هي اللي تدعمهم. لو مش الأشياء هذه إسرائيل حتبيع المغرب من أجل البترول. إنما احنا علاقة بناتنا وأبنائنا من إسرائيل هي اللي تسوي هذا التوازن، وهم يعرفوا هذه النقطة. هم حتى اليهود الإشكناز اللي يبغوا فلوس ويفتحوا معاهم قنوات سرية. واش الجزائر بدون مواقف دبلوماسية وسياسات خارجية ثابتة؟ لأنه حوار رمضان العمامرة مع سي ان ان كان مهم جدا، لأنه سألته عن إسرائيل هرب من الجواب 3 مرات، حتى قالت له بالواضح سيدي جاوبني شنو موقفكم من إسرائيل، واش عندكم خصام. لما سألته عن إيران وتحالفهم مع إيران تبرأ من إيران، في حين لما تحدث سواء المسؤولون الامريكيون او الاسرائيليون عن التقارب الايراني الجزائري لاموا المغرب، لا علاش يقولوا في اطار زياره للمغرب، وقال لها بانه ايران ما بينها وبين الجزائر حتى شي حاجه، احنا ما سوقناش فيهم، عندنا علاقات اقتصاديه وتجاريه وسياساتهم وقراراتهم احنا ما سوقناش فيهم. اكبر سفاره في الجزائر بعد السفاره الامريكيه هي السفاره الايرانيه. في السفاره الايرانيه اكثر من 120 شخص. طيب سؤالي، واش هذا تحول اليوم في السياسه الخارجيه للجزائر تجاه ايران، اولا بتقليص العلاقه معها وبربما تطبيع علاقات مع اسرائيل وتقارب مع امريكا، ولا غير رمضان العمامره لقى راسو في سي ان ان خاف وتنكر لنفسه ولكلامه وما هذا الشيء ما غيكونش عمليا؟ رمضان العمامره اللي اعرفه انا جيدا لاعب سيرك ولكن مش لاعب ذكي. يعني من هذوك القبائل ديجا خان قبائله، من بعد ابعدوه ثانيا. العمامره قبائلي؟ قبائلي من القبائل من تيزي وزو. اوكي. يعني امه من بجايه. يعني هذا الشخص تبيع القرد ويضحك على اللي شراه هذاك، يعني معروف بالاشياء هذه. لا تنسى بان رمضان العمامره كان سفير للجزائر في واشنطن. يعني كانت له قاعدة مهمة جدا، يعني يعرف مع من يبيع ويعرف مع من يشتري. وهذاك اللي كان ممثل روس اللي كان في الصحراء، هذاك كان أيضا سفير لأمريكا في الجزائر في الوقت اللي هذا كان سفير. هذه هي العلاقة اللي تربطهم، يعني علاقة خبيثة جدا. رمضان العمامرة يلعب
يعني كما يقولوا المغاربه اما ذبحه وربحه صافي هادشي يعني طبيعة هذا الحال هو هذا يعني ما عنده ما يخص هذا كاتب هذا اتخذ مسافه لانه في مصلحته جيء به. الى لاحظنا قبل الانتخابات رمضان العمامره خذ مسافه وكان متزن، قله تصريحات لان الامور متوتره داخل الجزائر، والنظام السياسي والحاشيه ديال بوتفليقه والحاشيه كاع التي اشتغلت في النظام فتره من 99 وحتى لهذا عندها معطيات الى اخره انها بداو تيجيبوها للمحاكمات. الملفات موجوده، وراه العمامره ما غاديش يكون احسن من رئيس الوزراء الجزائري الذي يحكم بالذهب ما تيلقى من عموله ومن ذهب من الامارات ومن دول ديال الخليج ويبيعها في السوق السوداء. للاسف الشديد هذه التصريحات بنيحيه، هذه التصريحات العمامره كذلك وكلهم كذلك. العمامره خدم جاوب به لهذا. علاش ما قدرش وهو السفير السابق للجزائر في امريكا انه يتلاقى بوزير الخارجيه الامريكي؟ واخا نجاوبوا على هذه النقطه. اولا التصريحات الاعلاميه كيدير فيها التقيه، واستعمل المنهج ديال ايران، وهذيك التقيه اللي استعمل هي تثبت العلاقه باش نكونوا واضحين. التقيه ديال هذا غادي يقول لا، كاين شي حوايج فاش يقول لا ما يثبتهاش وهي مؤكده، ولكن واش ممكن انها كانت مثبته بالوثائق وفي العلاقات ومسجله في اطار الدبلوماسيه ومسجله عند جميع الاجهزه انه غادي ينفيها؟ راه هذه امريكان وهذه راه اسرائيل، راه ماشي شي دوله صغيره ديال افريقيا، راه ما سولوه، هما كاين الامور مثبته ومسجله ومنظمه الان. وحنا في واحد العالم مفتوح اليوم، ما يمكنش انه تقول عندك ملفات سريه مخبعه كتحرك، كيعرفوا كيفاش تحركتي وعلاش. بالنسبه لقاء مع بلينكين، انا تنظن شوف امريكا تشتغل بعقل وفي وضوح، حتى وان كان بقوه ما كيهمش، هي قويه تشتغل بوضوح بمبادئ بمصالح براغماتيه ترتب الامور كما تشاء. جاء بلينكين قبل ما يجي للمغرب داز الجزائر وجا للمغرب. هذه الخطوه هذه نتاع هذا ربما انه محاوله ايجاد نوع من التفاهم وتقريب الفجوه في ظل ظروف متوتره، لان امريكا تبني علاقات وصداقات ووطدت علاقتها مع المغرب وخرجت ببلاغات تقول انا علاقتي استراتيجيه مع المغرب واخترت علاقتنا صداقه. قامت بمناورات متعدده ومتكرره ومتواتره ومتصاعده في الحجم ديالها وفي الكم ديالها وفي النوع ديالها مع المغرب ومع دول اخرى. بالنسبه اذا هذا المغرب صديق امريكا اليوم او اعتبره مستوى الحليف، انت الجزائر تتوقف منه موقف سلبي، وربما يوغدك تطور علاقتنا به، علاقه امريكا بالمغرب. نحن الذي طورنا علاقتنا بالمغرب، وصديقتنا اسرائيل طورت علاقتها وفتح لنا افاق للسلم سواء مع دول الخليج تجاه اسرائيل وتجاه امريكا في ملف الذي نشتغل عليه في الواضح مع جميع الدول. راه الملف نتاع تطوير العلاقات مع اسرائيل وامريكا راه ما مديوش، راه دار في اسبانيا في راه دار من 1993 و95 في اسبانيا نتاع مؤتمر الدولتين والسلام والسلم وكذا وكذا، والتزمت به الجزائر والتزمت به اوروبا والتزموا به في اطار دول البحر الابيض المتوسط الى اخره. كيفاش اليوم غادي تجي وتراجع عليه؟ حنا كنبنيو علاقه مع المغرب انت كتهدمها، حنا كنبنيو صديق وكنتمنوه وكنرسخوه وكنرفعوا عندنا استراتيجيتنا، انت كتهدمو. اذا اش بغيتي؟ ربما كان نقاش التقريب هو لا تنسى امريكا دوله مؤسسات مش دوله كبرانات. اليوم كتجي كتقول اودو حنا اعترفنا وقرارنا سيادي وكطعن في هذا القرار سيادي ورسلتي لينا وما ناقشناكش فيه وردينا عليك بطريقه ديال الافعال معينه اللي ثبتنا حنا متشبتين بهذا القرار ومتشبتين كاداره جديده انت كتفهم الافعال وكتفهم الاشارات وكتفهم الرموز كدوله. صرحنا لك بشكل مباشر بان هذاك القرار راه ساري وممتد ومستمر. انتهى الامر الى بغيتي هذا، بمعنى ما بقاش المشكل ان المشكل الجزائر والمغرب، انت تصارع السياسه الجزائريه في الصداقات ديالها الامريكيه في الصداقات ديالها والحلفاء ديالها وفي الامريكان فاش دير علاقه مع واحد الدوله كتخسر فيها. حنا كنجيو باستثمارات، جايين بطائرات، جايين بالجيش ديالنا في المنطقه، عندنا مصلحه تجاه افريقيا، وانت شاد ما بغيتيش تفهم ان هذه المساله. اذا بلينكين انا جيت زرتك وكبرت بيك وغير مشيت حملتيني اقوال باش نحملوها، غير مشى قال راه ناقش معنا قضيه معينه، خرجت بتصريح تنقول لك اودي انا ما ناقشش معاك ديك القضيه. اليوم عاوتاني ضربتي العلاقات سديتيها، اليوم عاوتاني جيتي وسديتي الاجواء. اش بغيتي نرحب بك؟ انت تعاكس استراتيجيتنا وعلاقتنا ومصالحنا في المنطقه من خلال المغرب. انت اذا ما تليقش تكون حليف ولا صديق ولا للحوار ولا للمشاورات ولا للنصيحه والتناصح. اذا لا جدوى من لقائك، نزل الريدو. الجزائر البترول صافي الغاز واعطينا اتساع وراه بالسيف عليك تبيعوا لينا لان انت عندك مصلحه تبيعوا لينا اقل ولا اكثر. الجزائر تقول انها غير راضيه على السياسه الامريكيه الخارجيه خصوصا فيما يتعلق بالمغرب والشرق الاوسط واسرائيل، في نفس الوقت تخطب ود امريكا والجزائر. كيفاش ممكن؟ وهذا هو الطبيعه، هذه هي طبيعه السيرك وطبيعه البهلوان.
يعني ها هو في المغرب كاينين مثل هذا، يعني في السياسه المغربيه يعني يقلب ويشقلب. ولاد احمد وموسى بالضبط، هاد الناس اخطر على انفسهم قبل ما يكونوا خطيرين على دولهم، مثل هاد العمامره. العمامره ها هو يقول شيء ونقيضه رغم انه يعرف بانه يكذب، ولكن تيتعامل مع دولة كأمريكا راه تتحاسبوا على كل كلمة ونصف كلمة، كل أشياء عندهم دقيق ومدقق. لما يشوفوا تيدخل ويخرج في الهضرة تيحطوا جنب ويقولوا من بعد غادي نكمل معك الحكايات. وهذا السبب ليش في قلب الأمم المتحدة وفي الجمعية العامة للأمم المتحدة وبعد خطاب بايدن اللي رفض حتى يتكلم على قضية الصحراء لأنه بالنسبة له قضية منتهية، كما قال سي عمر هلال حسم الأمر وانتهى الدرس يا غبي. الآخر يبغى يحيي له الجرح من جديد، وجاي له عن طريق نفس اللوبي الإسرائيلي، هم اللي تقدموا إلى بلينكن لكي يؤثروا فيه ويلتقي فيه. بلينكن ما يبغى الآخر يدير له قلب خور يقول له بأن ناقشنا قضية الصحراء وناقشنا ورانا اخبرته بان حنغلق الحدود مع المغرب، يعني في العشيه ديال هذا الشيء اللي كيركب له كل شيء فوق ظهره، كان امريكا انا راه معايا امريكا، وراه يلعب خطير جدا. ولكن رغم انه ملعون ذكي جدا، يعني ذكي توردو، يعني كل الاشياء في العمامره هو يخدم يعني صوت سيده، لا فوا دو 100 متر، لا فوا ديال العسكر لا اقل ولا اكثر. طيب تيلي بلوس، تميز ومصداقيه.